مناسبة عيد الحب اعتذر من كل الحبايب، بس انا حبيبتي شوي مختلفة عن الكل، لان انا باختصار بدونها ما اكون ولا لي وجود ولا اكون رجل اصلا، وهذا العيد انخلق بس حقها هي. راح اقول اسمها وقدام الكل وانا افتخر، هي امي. وحيتي من ذاك الزمان، انت يا دار الامان، انت حبي كل حياتي، وانت يا احلى ملا.